كتير بتشتكي من رائحة الفم الكريهة، ويمكن المشكلة مش بس مرضية ولكن كمان هي نفسية وبتسبب إحراج كتير جدا لصاحب المشكلة دي. ممكن صاحب المشكلة دي يشتكي من الموضوع دوت ويسبب له إحراج إذا كان في الشغل أو في البيت أو في الدراسة. هنتكلم النهاردة عن أهم أسباب روائح الفم الكريهة، ايه هي الحاجات اللي بتسببها وازاي نقدر نعالج كل مشكله بالتفصيل على حده. مش بس ان احنا نشيل رائحه الفم الكريهه، لا ده احنا نعالج السبب اللي بيسببها. هنتكلم عن اكتر المشاكل اللي بتسببها وازاي نقدر نعالجها. محتوى مهم جدا ومميز جدا من جوه الصيدليه. ليكم من جوه الصيدليه ومحتوى عن روائح الفم الكريهه. ويمكن عشان تعرف اذا كان عندك في روائح فم كريهه ولا لا، يمكن في كذا تيست ممكن تعمله تعرف اذا كان عندك الموضوع ده ولا لا. اولها ان انت ممكن تجيب ايدك وتنفخ فيها، بتعمل شهيق وزفير وتشم ريحه النفس اللي طالع من بقك. لو في رائحه فم كريهه يبقى انت عندك المشكله دي. بس يمكن الموضوع ده مش عملي، لان انت المفروض تعمل شهيق وزفير في نفس الوقت، وده طبعا حاجه مش منطقيه. تاني حاجه ان انت المفروض ان انت ممكن تلحس بطن ايدك بلسانك، وبعد 5 ثواني تشم رائحه اللعاب. لو في رائحه فم كريهه يبقى انت برضو عندك مشكله الفم الكريهه، وحتى الان الموضوع ده علميا ما اثبتش صحته 100%. اسهل حاجه ان انت تسال حد بتثق فيه، اذا كان صاحبك او قريبك او حد من اخواتك، حد بتثق فيه وما تتحركش منه، هو اللي يقدر يقول لك اذا كان فعلا عندك رائحه فم كريهه ولا لا. لو قال لك عندك رائحه فم كريهه، تابعنا بالمحتوى دوت عشان هنقول لك ايه هي اهم الاسباب رائحه الفم الكريهه وازاي تقدر تتغلب عليها. لو حبينا نتكلم عن الروائح الفم الكريهه، في اسباب طبيعيه يعني ممكن تحصل وتزول بسبب الوقت. في حاجه طبيعيه انت عملتها هتخلي ريحه نفسك متغير لفتره ما قصيره او طويله وهتروح. وفي اسباب مرضيه دي اللي المفروض تتعالج، لان في سبب هو اللي بيسبب روائح الفم الكريهه دي، وبالتالي محتاجه معالجه. لو اتكلمنا على الاسباب الطبيعيه، يعني مثلا لو واحد صايم او لسه صاحي من النوم وقعد فتره كبيره ما اكلش ولا شرب، يبقى طبعا اللعاب عنده هيبقى قليل، وبما ان اللعاب هيبقى قليل هيبقى البكتيريا بتاعه الفم هتنشط، تبدا تحلل الاكل اللي موجود ويبدا يصدر ريحه متغيره شويه. اول ما صاحبنا ده هيقوم ويغسل سنانه ويبدا ياكل، اللعاب هيرجع يزيد تاني، وفي نفس الوقت ريحه الفم الكريهه دي هتروح. دي حاجه طبيعيه جدا. اذا كنت صاحي من النوم او صايم يبقى عندك ريحه بقك متغيره او كريهه بعض الشيء. تاني حاجه مثلا الناس اللي بتاكل حاجات ممكن تسبب رائحه نفاذه، يعني مثلا الناس اكل توم او بصل او مثلا حاجه ريحتها نفاذه، ده طبيعي جدا ان انت تعاني من رائحه فم كريهه لبعض الوقت. هنقول ان احنا لو اكلنا توم او بصل وغسلنا اسناننا الموضوع ده مش بيروح، لان التوم والبصل بعد حتى ما بيتهضم بيروح على الدم، والدم بيروح على الرئه، فريحه النفس بتاعه الرئه بتفضل بعد اكل الحاجه النفاذه دي يوم او يومين او 3، وبعد كده بتزول. يبقى دي الحاجات دي هي حاجه طبيعيه عارفين سببها ان احنا صاحيين من النوم او اكلين حاجه نفاذه، هتفضل الموضوع ده يوم يومين 3 ويروح. لو اتكلمنا على المشاكل اللي هي ممكن تسبب روائح الفم الكريهه والغير مرغوب فيها، في حاجات انترا اورال يعني موجوده في الفم هي اللي بتسبب الموضوع ده، وفي حاجات اكسترا اورال يعني مش موجوده في الفم، موجوده في جسمنا او في مشاكل من بره الفم هي اللي بتسبب موضوع روائح الفم الكريهه. لو اتكلمنا على الحاجات اللي هي الفمويه او الانترا اورال مشاكل اللي هي بتسبب روائح الفم الكريهه، اول حاجه ان احنا الناس اللي ما بتغسلش اسنانها بانتظام. طبعا الاكل بيتراكم جوه الاسنان، بيبدا البكتيريا تتجمع عليه، البكتيريا دي بتحلل الاكل المتراكم، تبدا تعمل مشاكل في اللثه وفي الاسنان، تبدا روائح الفم الكريهه تحصل. هنتغلب على الموضوع ده ان احنا نبدا نغسل سناننا مرتين في اليوم. مره اول ما نصحى من النوم، بحيث ان احنا قلنا اول ما نصحى من النوم اللعاب قليل جدا، فالغسيل الاسنان بالفرشه والمعجون بيبدا يخلي اللعاب ينشط، وبنفس الوقت يبدا روائح الفم الكريهه تروح. وتاني مره قبل ما ننام، بحيث ان احنا نتخلص من بقايا الاكل قبل ما ننام، بحيث ان ما يبقاش فيه بكتيريا تتراكم على الاكل الموجود، وفي نفس الوقت ننشط اللعاب ان يبقى اللعاب موجود، ما يبقاش الفم جاف لفتره طويله وبالتالي يحصل روائح فم كريهه. تاني مشكله بالنسبه للناس اللي ممكن تعمل روائح فم كريهه هو موضوع الجير. والجير دايما بنسميه بيت البكتيريا، لان الجير لما بيجي على الاسنان بتبدا البكتيريا تخش جواه وبيعمل زي حائط صد منيع، ما بيقدرش ولا الفرشه ولا المعجون يوصل للبكتيريا دي، وبالتالي هتبدا البكتيريا تشتغل برواقه وبهدوء تام وتخمر الاكل اللي موجود وتطلع روائح فم كريهه. الحل ان احنا لازم نروح للدكتور، ويبدا هو من 3 ل 6 شهور يزيل طبقه الجير دي، ونستعمل الفرشه والمعجون على طول بحيث ان مفيش طبقه جير جديده تتكون. ثالث مشكله لو انت عندك جيوب لثويه، والجيوب اللثويه يعني في مسافه بين اللثه والاسنان، المسافه دي بيبدا يتراكم فيها الاكل
وبالتالي تيجي البكتيريا تخش بين اللثه والاسنان ومساحتها تزيد، فبالتالي يبدا يحصل تراكم للبكتيريا، يحصل تحلل، وفي نفس الوقت روائح الفم الكريهه تبدا تتكون. الحل في الموضوع ده ان انت تستعمل خيط الاسنان مرتين او 3 اسبوعيا، بحيث ان انت تقدر تستعمل خيط الاسنان يوصل بين الفراغات اللي موجوده بين اللثه والاسنان، ينظف الاكل عشان ما يتراكمش، وفي نفس الوقت البكتيريا ما تجيش. في الدنتال فلوس اللي هو خيط الاسنان اللي موجود بالشكل ده، وده يمكن بعض الناس بتلاقي صعوبه ان هي تستعمله لانه بيبقى معقد شويه وبيبقى ممكن يجرح اللثه بتاعتها. في حاجه اسمها يعني ستيك موجوده بالشكل ده، ودي يمكن اسهل بكتير جدا وارخص بكتير وسهله الاستعمال. انا انصحكم ان انتوا تستعملوا دي من مرتين ل3 اسبوعيا، هتنظف بطريقه كبيره جدا الجيوب اللثويه وتمنع تسوس الاسنان. رابع حاجه، الناس اللي هي عندها مشكله في تسوس الاسنان. لو انت عندك تسوس اسنان وفي جزء من السنه بدا يتاكل، دي بتبقى في مسافه يعني كويسه جدا الاكل يتراكم فيها، تيجي البكتيريا عليها وتعمل روائح فم كريهه. الحل طبعا ان احنا لازم نروح لدكتور الاسنان على طول، وهو يبدا يشيل الجزء المسوس دوت ونحشي السنه، بحيث ان احنا نمنع روائح الفم الكريهه. بعض الاحيان لو بنهمل تسوس الاسنان، ودي يمكن المشكله الخامسه، ان ممكن التسوس ده يزيد ويوصل لغايه العصب، وطبعا لو وصل لغايه العصب هيبدا الاكل يتراكم بطريقه اكبر، وفي نفس الوقت البكتيريا اللي موجوده تعمل التهاب في اللثه بطريقه كبيره، وممكن يعمل خراج في اللثه. طبعا الخراج ده بيعمل رائحه فم كريهه كبيره جدا. طبعا في الحاله دي لازم نتوجه لدكتور السنان، بحيث ان هو يقدر يشيل او يحشي العصب، وفي نفس الوقت طبعا قبل ما يحشي العصب بيدينا مضاد حيوي يشيل الخراج ويوصل لحشو العصب، بحيث ان البكتيريا ما تتراكمش ونعالج السنه او الضرس المصاب. المشكله السادسه اللي هو تنظيف اللسان، ويمكن احنا بنهتم بغسيل الاسنان مرتين في اليوم، لكن المشكله ان احنا عندنا اللسان برضو من الحاجات اللي فيها كيرفتشرز او انحناءات كتيره جدا، بتشيل بكتيريا وفطريات كبيره. طبعا بتبقى البكتيريا دي تطلع انزيمات حل الاكل اللي احنا اكلناه، ففي نفس الوقت تطلع روائح فم كريهه. الحل في الموضوع ده ان في حاجه اسمها تانج سكرابر، وهو بالشكل ده ممكن نستعمله مع غسيل الاسنان مرتين يوميا. ولو ما عندكش امكانيه ان انت تجيب تانج سكرابر، في فرشه الاسنان اللي هي العاديه بيبقى في ظهرها في حكاكه لسان، برضو نستعملها بعد ما نغسل سناننا مرتين يوميا، هتنظف اللسان وبنمنع البكتيريا والفطريات ان هي تتواجد فيه، ونمنع روائح الفم الكريه. سابع مشكله، لو انت عامل حشوه او عامل تركيبه اسنان او تلبيسه او كراون زي ما بنقول، والكراون ده مش مظبوط، بيبقى الكيرفتشر او الانحناء بتاعه مش مظبوط 100%، بيبدا يسيب فراغ يحوش فيه الاكل. ففي الحاله دي لازم تروح للدكتور وتغيره، بحيث ان انت ما يحصلش فيه تراكم للاكل وفي نفس الوقت يعمل رائحه فم كريهه. المشكله الثامنه ان احنا لو في ناس اللي عامله تقويم، التقويم طبعا بتاع سلك التقويم ده لازم مع استعمال الفرشه العاديه لازم ابقى مستعمل فرشه تقويم، لان تحت السلك بتاع التقويم بيبدا يتراكم الاكل، وفي نفس الوقت لو الاكل ده تراكم بيعمل رائحه فم كريهه. فلازم مع استعمال فرشه الاسنان العاديه مرتين في اليوم لازم نستعمل فرشه الاسنان اللي هي بتاعه التقويم، ان هي توصل تحت السلك، مش بس عشان ما تعملش روائح فم كريهه، ولكن كمان لان لو بعد ما نشيل التقويم بعدها بسنه او سنتين لو في اكل بيتراكم تحت السلك ده، بيعمل مشكله كبيره جدا اللي هي تصبغ في الاسنان وضعف في ميزه الاسنان، بتبقى مشكله كبيره جدا للناس اللي بتعمل تقويم ويبقى علاجها صعب جدا. فلازم نستعمل فرشه الاسنان وفرشه التقويم. المشكله التاسعه، لو انت عامل تركيبه عند دكتور الاسنان، اذا كانت تركيبه متحركه وممكن مش بتتنضف بانتظام، تبقى طبعا بتعمل روائح فم كريهه. ففي الحاله دي لازم نجيب التركيبه، وفي حاجات زي اقراص كوريجا او ننضفها بمعجون بفرشه الاسنان كويس، بحيث ان احنا نقضي على البكتيريا اللي هي تتراكم فيها، وفي نفس الوقت ما تعملش روائح فم كريهه. المشكله العاشره وهي جفاف الفم، ويمكن احنا قلنا اول ما بنقوم من النوم او ساعه الصيام بيبقى فيه جفاف في الفم، وده نتيجه ان احنا بنقعد فتره كبيره نايمين، بيبقى رائحه الفم الكريهه بتبقى موجوده. اول ما بنغسل سناننا وبنشرب وبناكل اللعاب بيبدا يزيد، وفي نفس الوقت رائحه الفم الكريهه دي بتزيد. لكن في ناس عندها مشكله ان اللعاب قليل طول اليوم، ويمكن الناس دي اللي هي مثلا مرضى السكر او الناس اللي بتاخد بعض الادويه زي ادويه الحساسيه او ادويه الضغط، ده بيقلل اللعاب وبيعمل جفاف في الفم. المشكله ان اللعاب طبعا بيغسل اللسان من البكتيريا، وفي نفس الوقت اللعاب ده فيه مواد مضاده او اجسام مضاده للبكتيريا بتموتها وبتقلل روائح الفم الكريهه. لو انت عندك مشكله جفاف الفم دي، ممكن لو انت عندك ادويه بتعمل الموضوع ده تراجع الدكتور بتاعك ان انت يغير لك الادويه دي بادويه ثانيه تكون امن وما تعملكش موضوع روائح الفم الكريهه. لو ما فيش يبقى لازم نشرب
نشرب سوائل باستمرار ونكتر من السوائل. وفي نفس الوقت الحاجات اللي بتزود اللعاب بطريقه كويسه جدا هو موضوع اللبان. يعني انت لو بتاكل لبان خالي من السكر طبعا عشان ما ياثرش على ميزه الاسنان، يبقى الحاجات الكويسه جدا اللي بتزود موضوع اللعاب وبتقلل روائح الفم الكريهه. الحاجه ال11 او المشكله ال11 هو مشكله في كل الامراض مش في روائح الفم الكريهه بس، هو موضوع التدخين. ويمكن التدخين بيسبب روائح فم كريهه، لان اولا الدخان او السجاير ريحتها مش لطيفه ووحشه، فبتعمل روائح فم يعني من غير حاجه. تاني حاجه ان هي بتقلل حموضه الفم، فبتخلي البكتيريا تنشط بطريقه كبيره، وبالتالي تقدر البكتيريا تتكاثر وتسبب روائح فم كريهه. التدخين برضو من الحاجات اللي ممكن تعمل التهاب في اللثه، وبالتالي بتخلي روائح الفم الكريهه تزيد. طبعا الحل الوحيد في ان احنا نقضي على روائح الفم الكريهه المسببه بطريقه التدخين ان احنا نبطل التدخين تماما، مش بس عشان روائح الفم الكريهه ولكن عشان صحتنا في حاجات تانية كتيره جدا. المشكله ال12 ان احنا نكون بنشرب مياه غازيه وحاجات فيها صودا بطريقه كبيره جدا وفيها سكر، لان يمكن المياه الغازيه بكثره بتقلل حموضه الفم بطريقه كبيره، بتدي فرصه للبكتيريا ان هي تنشط بطريقه كبيره تسبب روائح فم كريهه. الحل الموضوع دوت ان احنا نقلل استعمال المياه الغازيه. المشكله ال13 اللي هو في الستات الحوامل. يمكن الحامل اوريدي مبقاش عندها وقت او مرهقه فما بتغسلش اسنانها بانتظام، وبيحصل تغيرات هرمونيه برضو بتسبب روائح فم كريهه. في الحاله دي الحل الوحيد ان احنا نزود من غسيل الاسنان، نشرب ميه كتير بحيث ان احنا نكتر اللعاب ونشيل بقايا الاكل المتراكمه باستمرار، فتبدا روائح الفم الكريهه تروح باستمرار. دي بالنسبه لاهم المشاكل اللي هي بتحصل في الفم، المشاكل الفمويه. في حاجات تانية ممكن بره الفم وتسبب روائح فم كريهه، يمكن اهمها احتقان الجيوب الانفيه، مرضى حساسيه الجيوب الانفيه، احتقان اللوز ممكن يسبب روائح فم كريهه، ارتجاع المريء ممكن يسبب روائح فم كريهه. الناس اللي هي بتعمل كيتو دايت، يمكن الكيتو طبعا بيطلع كيتونز فبيسبب روائح فم زي الاسيتون كده برضو كريهه. مرضى السكر ممكن من الحاجات اللي هي تسبب روائح فم كريهه. بعض الادويه زي مثلا الفلاجيل والمترونيدازول بيسببوا روائح فم كريهه. الحاجات دي كلها طبعا عشان يعني نتغلب على الموضوع ده لازم نعالج السبب. لو عندك حساسيه جيوب انفيه لازم تعالجها، ارتجاع مريء لازم تعالجه. الحاجات دي بنعالج السبب العضوي اللي مسبب لروائح الفم الكريهه. ده كان محتوانا عن روائح الفم الكريهه. نتمنى نكون اعرضنا كل مشكله بتسبب الموضوع ده بالتفصيل، ونكون وصلنا لكم الموضوع بطريقه مفيده وبسيطه. لو يعني حد بتعرفه بيعاني من روائح الفم الكريهه يا ريت تبعت له المحتوى ده عشان الفايده تعم علينا وعليكم كلكم ان شاء الله. نلتقي باذن الله في محتويات جديده مفيده من جوه الصيدليه.